افضل حاجه لتكسير الازاز السكريت هو بوجيه العربيه القديم، او زي ما بيسموه شمعة الاحتراق. احنا هنكسر اي بوجيه من دول وناخد السيراميك اللي فيه ونكسر بيه الازاز السكريت عشان نكسره حتت صغيره. الازاز اللي قدامنا ده ازاز سكريت بتاع شباك عربيه قديم، وده عايزين نكسره دلوقتي. وافضل طريقه لتكسيره هو ان احنا نحدف عليه قطع البوجيه القديم بتاع العربيه اللي كسرناه. هنحدفه عليه من بعيد بس نحدفه بقوه عشان يكسروا الحتت صغيره. زي ما احنا شايفين الازاز انفجر وتحول لقطع صغيره جدا بقى فتافيت.